ثم الله لنا ولكم الأجر في شهادة أبي عبد الله الحسين صلوات الله وسلامه عليه. كنا قد تحدثنا في الأسبوع الماضي حول روحانية سيد الشهداء صلوات الله وسلامه عليه كجانب من الجوانب التي عاشها عليه السلام طيلة حياته، ولكنها لم تأخذ مساحة في الخطاب الديني. تحدثنا عن أصل الدعاء، وذكرنا بعد أن طوينا مقدمة أن الحديث سيقع في منهج دراسة الأدعية المنصوصة عن أهل البيت عليه السلام بشكل عام، وثانيا عن دراسة أدعية الإمام الحسين عليه السلام. وتعالى نتحدث في هذا الموضوع عن دراسة تخص دعاء عرفة بما فيه من المعارف والتربية، وتارة نتحدث عن أدعية أخرى للحسين عليه السلام غير دعاء عرفة. النقطة الثالثة والأخيرة ستكون في دور الإمام الحسين عليه السلام في التطور المعرفي للدعاء، وهذا هو الذي نريد أن نصل إليه إن شاء الله. حديثنا في هذا اليوم عن منهجية دراسة الأدعية المنصوصة. منهج الأدعية المنصوصة ومنهج دراسة الأدعية المنصوصة. في دراسة تلك الأدعية التي وردت بنصوص محددة لابد من ملاحظة أمر مهم جدا، وهو المؤثرات أو العوامل المؤثرة التي أثرت في صياغة الدعاء. يعني الإمام عليه السلام ينشئ دعاء بعبارات، هذه العبارات لها معاني، تلك المعاني اختارها الإمام واختار العبارات المناسبة لها بمقدارها على مقاسها. هذه لها مؤثرات في أصل الصياغة، يعني صياغة الدعاء وكيف ينتقل من أمر لأمر آخر، وأيضا عملية الانتقاء الدقيق للكلمات التي يقولها الإمام صلوات الله وسلامه عليه. فنحن نتحدث عن الصياغة ونتحدث عن السبك، يعني السبك العربي للكلمة أو للجملة، كيف سبك الإمام عليه السلام وجعلها سبيكة من الدعاء كلمة بعد كلمة، وشكل من الكلمات جمل، ومن الجمل انتقل إلى المعاني صلوات الله وسلامه. إذن تتوزع الدراسة على متن النص من الداخل، يعني نقرأ الدعاء نلاحظ هذا الدعاء ماذا يقول فيه الإمام. بعدين لابد أن نلاحظ الجو الذي ذكر فيه الإمام عليه السلام، الظروف الخارجية المؤثرة للدعاء. يعني ما نقدر مثلا نمسك دعاء عرفة ونقرأ دعاء عرفة ونخلص به بنتيجة تنطلق من كما قالوا حافظ اللفظ، يعني من اللفظ ومن حقيقة اللفظ دون أو مع قطع النظر عن الجو الخارجي للدعاء. لابد أن نلاحظ الجو الخارجي للدعاء. فإذا عندنا مساران، مسار داخلي وهو ذلك المتن وما يعطيه من معنى، وعندنا مسار خارجي لابد من ملاحظة القضايا الخارجية المؤثرة في الدعاء. بناء على ذلك ستشمل دراسات الأدعية المأثورة عن الأئمة عليهم السلام عدة أمور. ستشمل أولا مصادر أدعية الإمام عليه السلام، يعني هذا الدعاء الذي وردنا كدعاء عرفة مثلا، هذا وين مصدره؟ من وين جاء هذا الدعاء؟ إله مصدر؟ لو ما إله مصدر نعتمد دائما وأبدا على المصادر القديمة، يعني قدر الإمكان إذا موجود مصدر معاصر للإمام، ما موجود مصدر معاصر للإمام مصدر ما بعد عصر الإمام مباشرة، وهكذا المصادر الأكثر قدما. الأقدم فالأقدم هو الأوثق في مسألة نقل النص التاريخي، لأن الأصالة في النقل ستكون لمن؟ والأولوية للمصدر الأسبق زمانا. ما معقول عندنا مصدر مثلا من القرن الثاني وعندنا مصدر من القرن الرابع، نعتمد القرن الرابع ونترك القرن الثاني، لأن القرن الثاني هو
أسبق زمانا فهو أوثق من الناحية الإصدارية. ثانيا أو باء مسألة مقارنة المتون. أحيانا يجينا دعاء، هذا الدعاء موجود في أكثر من مصدر، أو زيارة مثلا كزيارة عاشوراء مثلا موجودة في كامل الزيارات، وموجودة في كتاب المزار للشيخ الطوسي. ولاحظ الشيخ الطوسي أخذ من كامل الزيارات، تمام؟ هو ينقل يقول أن هذا أنقله عن كامل الزيارة، فنلاحظ أن هذا النص الموجود المتأخر عند الشيخ الطوسي رحمه الله يخالف في بعض الكلمات وبعض النصوص، بعض المتون يخالف المصدر اللي يقول هو أنه أخذه منه. فإهنا يحتمل أن تكون عند الشيخ الطوسي نسخة أخرى ليست هي النسخة التي وصلت إلينا، فإحنا صير درجة الوثوق شوي متأرجحة وقد تسقط عن الاعتبار. والسبب أنه رحمه الله ينقل عن الشيخ أو عن مثلا كامل الزيارات، ولكن لما نرجع إلى كامل الزيارات لا نجد ذلك النص موجودا، لا نجد ذلك، مو أصل النص، وإنما بعض الكلمات لا نجدها موجودة، ما يعني أن هناك خلل في عملية نقل النص. ولذلك مقارنة المتون خاصة في الأدعية، عندما نتحدث عن الأدعية رصدت جملة من الأدعية، بعض الأدعية متشابهة، يعني عندنا إحنا أدعية عن الإمام الكاظم مشابهة لأدعية وردت عن الإمام زين العابدين عليه السلام، مشابهة شبه كثير جدا، بعض الكلمات فقط تختلف. أو أحيانا تجد دعاء للإمام الصادق عليه السلام قد ضمن فيه قطعات من أدعية وردت عن زين العابدين عليهما السلام، فتجد أحيانا دعاءين متشابهين عن إمامين مختلفين في الزمان والظروف، وهذا لابد من ملاحظته. فلما نجي نلاحظ مثلا دعاء عرفه الإمام حسين عليه السلام، هل هذا الدعاء دعاء توجد فيه نصوص كانت موجودة في أدعية الحسن أو أدعية مثلا علي عليه السلام أو أدعية فاطمة الزهراء أو النبي الأعظم صلى الله عليه وآله أو لا يوجد؟ هذا لابد من الالتفات إليه. الأمر الثالث هو مسألة التحقيق السندي. التحقيق السندي مما يؤسف فيه أن أصل المصادر يعني ترجع إلى مثلا افترض الكفعمي في المصباح أو الشيخ الطوسي رحمه الله أو غيره، تجدهم كتبوا أدعية أو ذكروا أدعية وهم حذفوا الأسانيد أو لم يعتنوا بمسألة الأسانيد. لما تحذف الأسانيد للأسف يجي المعاصرين شو يسوي؟ ويكتب الدعاء ولا ينسبه إلى مصدر. يجي تلاحظ مثلا يكتب لك دعاء يوم السبت، وين هذا دعاء يوم السبت؟ ما يذكر أن هذا دعاء يوم السبت من الصحيفة السجادية أو مثلا من كتاب مصباح المتهجد أو غيره من الأدعية وكتب الأدعية والزيارة، فقط تكتب لك دعاء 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 وراي، ما يذكر أصلا مصدر هذا الدعاء. وهذا أمر مهم، من وين جايب هذا الدعاء؟ بعد فترة راح يصير هذا الدعاء ولو كان على شكل رؤية أسست أو تأسيس على شكل رؤية أو غيره سيكون دعاء دارج عند الناس، والناس تعتقد أن هذا كلام الإمام صلوات الله وسلامه. فالأقل تقدير خاصة من الأدعية التي ألفت أو هذه الكتب والكتيبات كتب الجيب الأدعية، أقل تقدير يشار إلى المصدر، يعني هذا الدعاء من وين صادر أو من وين مصدره، من أي كتاب من الكتب، هذا الدعاء لأي إمام من الأئمة عليهم السلام. الأمر الرابع أنه يلاحظ في مسألة دراسة العوامل المؤثرة للنص، مثلا الأبعاد الثقافية للحياة التي كان يعيشها الإمام عليه السلام، الأبعاد السياسية، الأبعاد الاجتماعية، تلك الظروف اللي تشكل الثقافة العامة عند الناس، وهي القضايا الاجتماعية، القضايا السياسية، المعارف الدينية عندهم. يحتمل أن يكون الظرف قد أثر في دعاء الإمام، يعني أن الإمام عليه السلام انطلق ليعالج مشكلة من المشاكل، إما مشكلة تربوية أو مشكلة أخلاقية أو مشكلة إيمانية أو مشكلة عقائدية أو ما إلى ذلك من المشاكل.
وهذه لاحظها الشهيد السعيد السيد محمد باكر الصدر رحمه الله. السيد الصادر أعلى الله مقامه لما ترجع إلى الصحيفة السجادية الموجودة عندنا، لاحظ في المقدمة كاتبها الشهيد الصادر. أرجع إلى المقدمة، ملخص حديثه يقول الصحيفة السجادية انطلقت في جو كان الأمويون أو كان الحاكم الأموي وخاصة في زمن عبد الملك بن مروان ومن بعده، هذه الفترة كانت يعني مليئة بطرف الحاكم، وكان الولاة وكان الحكام مستبدون، وكان المستوى الإيماني هابط. فالإمام عليه السلام أراد بذلك السلوك في الدعاء وتلك المنهجية بالدعاء، أراد انتشال الأمة من ذلك الحضيض. تأثير الظروف على الإمام عليه السلام أو على دعاء الإمام عليه السلام قد تكون انطلاقة ردة فعل، أو عبارة أخرى عبارة أدق، معالجة لقضية من القضايا التي كانت في ذلك الزمان. قد يكون معالج لقضية موجودة في ذلك الزمان. وأحيانا لا، أحيانا الدعاء لا يكون معالجة وإنما يكون ابتداء من الإمام عليه السلام. الإمام صلوات الله وسلامه عليه هو يأتي بدعاء ابتدائي من دون أن يلتفت أو أن يلاحظ أو أن يعني أو يقصد أو يشير إلى عملية معالجة ظرف من الظروف. يعني مثل أدعية المناسبات، دعاء يوم السبت، دعاء يوم الجمعة، دعاء كذا. أدعية المناسبات عادة دعاء أدعية الأعياد، أدعية شهر رمضان، في كل يوم عندك دعاء، في كل ليلة عندك دعاء. أدعية الساعات الموجودة عندك في بعض الأدعية، أدعية الساعات، يعني الساعة الأولى من النهار في دعاء، الساعة الثانية في دعاء، الساعة الثالثة في دعاء. هذه عادة تكون إنشاء من الإمام عليه السلام من دون ملاحظة الظروف أو الجو الذي يعيشه الإمام صلوات الله وسلامه. النقطة الخامسة وهي ملاحظة جو الدعاء. يعني الإمام عليه السلام لما دعا كيف دعا؟ هل دعا لوحده كما هو الحال في مسألة دعاء مثلا أبي حمزة الثمالي، دعاء الإمام زين العابدين نقله أبو حمزة الثمالي، أو الدعاء الذي نقله كميل بن زياد النخعي عن الإمام علي عليه السلام جميعا. فهل هذا الدعاء خرج من الإمام عليه السلام في خلواته لوحده؟ لا، هذا الدعاء دعا به الإمام عليه السلام مع مجموعة من أصحابه أو مع أهل بيته، أو أن الإمام دعا هذا الدعاء أمام عامة المسلمين كما فعل الإمام الحسين عليه السلام في دعاء. وهذا لابد أن يلاحظ. يعني الإمام عليه السلام لما يتكلم ويرفع صوته بصوت عال ويدعو أمام جماهير المسلمين في يوم عرفة وفيها يعني مختلف ألوان المسلمين وأطيافهم، تجد الإمام عليه السلام ينحى منحى معرفي مهم جدا في عملية تربية الأمة. هذا لابد أن يلاحظ في خاصة مسألة تعليم الأمة بعض القضايا المعرفية في الدعاء. ولذلك عندما نلاحظ تطبيقات بعد ذلك على دعاء عرفة نلاحظ كيف الإمام عليه السلام طور الدعاء وطور عملية الدعاء وربى الأمة على مسألة الدعاء. النقطة السادسة، وإذا أردنا أن ندرس الدعاء أو الأدعية وخاصة دعاء الإمام الحسين عليه السلام يوم عرفة، عندما نلاحظ أي دعاء من الأدعية نريد دراسته لابد أن نلاحظ مسألة مهمة جدا، وهي مسألة فقه اللغة. فقه اللغة يعني أن الباحث سيلاحظ الكلمة وأبعاد تلك الكلمة، تاريخ الكلمة، هل هذه الكلمة كانت دارجة في زمان الإمام؟ لو ما كانت دارجة في زمان الإمام ليش؟ لماذا هذا؟ شنو السبب؟ لأن الكلمة إذا ما كانت دارجة في زمان الإمام عليه السلام يعني أن هذا النص لم يصدر من الإمام، هذه كلمة دخيلة، هذا النص نص دخيل على الإمام صلوات الله وسلامه. ونلاحظ تطبيق لذلك في مسألة دعاء عرفة في الكلام الذي هو منسوب للحسين عليه السلام، يعني من دل على ذاته، يعني محقة الآثار بالآثار وإلى آخر كلام، يعني كله من فلسفي على صوفي ممزوج وسبك يختلف عن نفس الإمام صلوات الله وسلامه عليه. ولذلك أكثر المحققين رفضوا أن يكون هذا هو
من كلمات الإمام عليه السلام. ولذلك لابد من الاعتناء بفقه اللغة، لأنه قد يستكشف من خلال فقه اللغة دخالة بعض الألفاظ في الدعاء. الأمر الآخر وهو معرفة علوم توثيق النص، وفي مقدمة توثيق النص هو مسألة الاعتناء بالقرآن الكريم. يعني الذي يريد أن يبحث في الأدعية ويريد أن يوثق دعاء من الأدعية لابد أن يكون عنده اطلاع بعلوم القرآن الكريم، لأنه قد يكون النص مخالف في معناه. لماذا؟ مخالف للقرآن الكريم، مخالف لروح القرآن، مخالف لمعنى القرآن، مخالف لمعارف القرآن الكريم. فلا بد الإنسان يكون عنده إلمام بمعارف القرآن الكريم وعلومه. أيضا عنده إلمام بالروايات الصحيحة التي تحدد مسار الإيمان أو الجانب العقدي عند المسلم. في دراسة نص الدعاء لابد أن يكون هناك تركيز شامل على استكشاف المعنى. يعني لما نجي إحنا ونتحدث عن مسألة دراسة الدعاء، مثلا دعاء الصباح الإمام علي عليه السلام، ما أجمل ذلك الدعاء، دعاء جميل جدا، دعاء الصباح. لاحظ هذا الدعاء الشريف فيه بلاغة وسبق محكم وغزير المعاني. لما نجي نلاحظ هذا الدعاء نفهم النص، نحاول إذا أردنا نفهم النص نحاول أن نتعمق في المعنى. يعني أنه ناخذ النص هذا الكلام على ماذا يدل، على الشيء الفلاني، نتعمق في المعنى، معنى الذي أراد أن يصله الإمام عليه السلام ويوصله إلينا. لا نستغرق في النص كثيرا، يعني ما يصير همنا هو دراسة النص. طبعا احنا عندنا النص، عندنا نوعين، عندنا نص إلهي وعندنا نص بشري. النص الإلهي هو القرآن الكريم، تمام؟ النص البشري ما دون ذلك، يعني سواء كانت روايات عن النبي الأعظم صلى الله عليه وآله، هو أحاديث هو يتكلم، أو لا هو ينقل عن الله عز وجل كما هو الحال في الأحاديث القدسية، هو يقول قال الله عز وجل كذا. فلما ينقل هذا النص هو بسبب بشري، يعني النبي صلى الله عليه وآله بحسب ما أوتي من قوة وسيطرة وهيمنة على اللغة العربية يستطيع أن يطيع المعنى ويطيع النص ويجعل النص مفصل بمقدار المعنى، بحيث أنت لو حذفت كلمة من الكلمات أو عوضتها بكلمة أخرى قد يختل المعنى. وهذا طبعا من أسرار اللغة العربية، لا يوجد ترادف في اللغة، كل كلمة إليها معنى محدد، كل كلمة إليها معنى محدد. ما في عندنا كلمة في اللغة العربية ترادفها، نعم في قريبة منها نعم، أما ترادفها تعطي نفس المعنى، فهذا لا يوجد في اللغة العربية. إذا ندرس النص بما هو دال على المعنى، يعني لا يأخذنا دراسة النص ونقف عند النص، نحاول أن ننطلق من النص إلى المعنى. الهدف هو المعنى، الأسلوب البياني سيكون فقط يوصلنا إلى المعاني التي أرادها الإمام عليه السلام. فأدعية الأئمة عليهم السلام بما لها من عمق، ما لها من روحانية، لها مراتب، تلك المراتب في نصها أو في فهمها، في فهم ذلك النص تشبه لا نقول مثل تماما، وإنما تشبه عملية فهم النص القرآني. النص القرآني نص موجود له مراتب، أهم تلك المراتب هي 4 عبارة، وهذه عامة الناس يستفيدون منها. عامة الناس يستفيدون من عبارة القرآن الكريم وهو حجة عليهم ويستطيعون تطبيقه إلى آخره. ما بعد هذه العبارة، داخل العبارة توجد إشارة. هذه الإشارات اللي يسمى الإشارات القرآنية، الإشارات القرآنية هذه ليست لكل الناس وإنما للخواص، يعني المتخصص في علوم القرآن قد يصل إلى إشارات في الآيات القرآنية تريد معاني، تشير إشارة ولا تصرف، وإنما فقط إشارة. مرتبة أعمق يسموها الرقيقة أو اللطيفة، وهذه للأولياء عليهم السلام. هذا شغل مو شغل مفسرين، هذا شغل أئمة صلوات الله عليهم أجمعين. هذا شغل ناس يعني على مستوى عالي، لا مسه للمطهرون. شنو المراد منها؟ المراد منها أن الإنسان لازم يرفع الحدث
أساس يمس القرآن الكريم ببشرته. لا، المراد مسألة أخرى، وهي أنه المطهر مطهر في عقله، مطهر في قلبه، مطهر في روحه. وبعدين لا، ليس المراد ذلك، وإنما هو المراد المطهر وليس الطاهر أو المطهر لنفسه. ومن هم؟ هل هم البشر أو هم الملائكة؟ ما المراد من ذلك؟ لاحظ مراتب في عملية فهم نص من النصوص. فإذا عندنا عبارة لعامة الناس، عندنا إشارة لأهل الاختصاص، سموهم الخواص، المختصين، المفسرين اللي أفنى عمره وكل طاقاته لفهم القرآن الكريم. وعندنا لطيفة يسموها أو رقيقة، اللطائف أو الرقائق، هذا شيء دقيق جدا. هذه لا يفهمها ولا يستطيع الوصول إليها إلا الأولياء صلوات الله عليهم أجمعين، اللي يجي بعد الرسول أو يجي بعد النبي. وعندنا الحقائق، حقائق التنزيل ليست إلا لمن نزل له القرآن، لمن أنزل عليه القرآن، ليست إلا لمن أنزل عليه القرآن، وهو النبي الأعظم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. إذا عندنا عبارات للعوام عامة الناس، عندنا إشارات لأهل الاختصاص، عندنا رقائق للأولياء، وعندنا حقائق لمن؟ للأنبياء والمرسلين عليهم السلام. إذا فهمنا هذه الدرجات تشبهها موجودة في أدعية الأئمة صلوات الله وسلامه عليه. الإمام عليه السلام يتكلم كلام عامة الناس تفهمه، ترى دعاءكم ما يفهموا يتفاعلوا وياه، لكن أهل الاختصاص يفهمون من كلمات الإمام عليه السلام معاني، ولذلك عمدوا وعكفوا على شرط تلك الأدعية على أي حال. لذلك يمكن الإجابة على أمر مهم جدا، وهو مسألة ضرورة الالتزام بالنص من عدمه. يعني يجب أن نلتزم بنص محدد في الدعاء؟ لا يجب علي، بإمكاني أنا أنشئ دعاء من الأدعية. هل الأدعية مغلقة كما هو الحال في القرآن الكريم؟ نص مغلق لا يمكن التصرف فيه، لا يجوز التصرف فيه. أو لا، أن الأدعية أدعية مفتوحة. يبدو أن الإمام عليه السلام بما هو ينشئ، إذا هي أدعية مفتوحة، يعني بإمكانك أنك أنت تنشئ، لكن لا يكون هذا الإنشاء معارض للنص، يعني لا يكون على حساب النص، ولا يغيب النص الوارد عن الأئمة عليهم السلام حساب ما نحن نحاول أن ننشئ دعاء. نعم، أنت لو عندك حاجة وتبغى أنت بينك وبين الله عز وجل ادعو بما شئت، أما أنك تكتب دعاء وتنشئ دعاء وتألف لك كتاب دعاء وتقول هذه أدعية أنا كتبتها، فهذا أمر مرفوض بحسب الظاهر والسبب أهمية الدعاء في مسألة العبادة وحمله لجملة من المعارف الدينية. وخاصة أن الترجمات التي تنقل النص، يعني مثلا نفترض لما نجي احنا إلى النص القرآني، النص القرآني ترى ما أحد يفهمه إلا لما يدرس اللغة العربية. يعني حتى العلماء غير العرب لما أرادوا فهم القرآن الكريم ما طلبوا من العرب أن يترجموه، هذه الترجمة لعامة الناس أساس يقربوا إليهم معاني القرآن الكريم، ليس أكثر من ذلك، مو حقيقة القرآن الكريم. إذا أراد أن يفهم القرآن الكريم على حقيقته بحسب نزوله باللغة العربية، فلا بد أن هو يدرس اللغة العربية بعدين يفهم القرآن الكريم بحسب ما نزل. فلذلك هذه أفضل طريقة لنتعلم. كذلك عندما نأتي نريد أن ندرس الأدعية لابد أن نتعلم لغة الدعاء كيف هو، كيف ينشئ وإلى آخره. هذه لها أهمية قصوى في فهم أبعاد الدعاء الوارد عن الأئمة والأدعية الواردة عن الأئمة صلوات الله عليهم أجمعين، وإلا ستفوتنا كثير من الإشارات وكثير من القضايا التي تأتي من وراء النص. ختاما الحديث لأن الوقت أوشك على الانتهاء، ينبغي الالتفات إلى أن الدعاء يكشف بنصه عن ما في باطن الإمام عليه السلام من جانب تربوي وروحاني عميق. الإمام عليه السلام يعيش بعض الأمور يشاهدها بقلبه، يتوجه إليها بروحه، فيقوم هو عليه السلام بصياغة تلك المعاني في ألفاظ بمقدار ما يتحمل له تلك المعاني، ولذلك التصرف فيها سيخل بالمعنى المراد الذي أراده
الإمام صلوات الله وسلامه عليه. الإمام عليه السلام بحسب الفاضل أنه في قمة الذوق السليم للغة العربية، يعني الإمام عليه السلام عنده هيمنة وسيطرة على ألفاظ اللغة العربية، وعنده ذوق أدبي وبيان رفيع. هذا المستوى أو ذاك المستوى لا يمكن لي أنا الإنسان اللي ما أفهم في اللغة العربية ولا عندي ذوق سليم أن أجاري الإمام صلوات الله وسلامه عليه. ولذلك لما يكون وافي بمراد الإمام تجد العلماء يحاولون استذواق نفس الإمام وين نفسه، وين متوجه نفس الإمام. ولذلك لما يلاحظ العالم مثلا نفس الإمام ويعرف طريقة الإمام، بمجرد أن يرى كلمة مختلفة أو جملة مختلفة يقول لا هذه ليست من كلام الإمام، هذه غيره. الخبرة بيعرف أن هذا الكلام ليس من كلام الإمام عليه السلام. توجه الإمام الروحي لمعرفة يعني معرفة النص والكلمات الدخيلة مهم جدا. بعض الأدعية نلاحظها أنها تضمنت آيات كالدعاء الذي قرأه الأخ بين الفرضين، لاحظوا أنه قطعات من الآيات مطعم بها الدعاء. أيضا الدعاء له إيقاع، هذا الإيقاع يكون خاص به لكن من دون تكلف. الإمام عنده إيقاع محدد في عملية الدعاء لكن ما يتكلف الإمام عليه السلام، يعني ما يجيب كلمة إلا يغصغص الكلمة في المكان ويبغى يسوي إيقاع، لا، وإنما همه هو المعنى، فكأنها تنشأ على لسانه صلوات الله وسلامه عليه من ألطاف الله تبارك وتعالى. فالدعاء كنص يختلف عن القرآن الكريم، يختلف عن نص الشعر، يختلف عن الخطب، يختلف عن غيرها من النصوص الأدبية. عادة الأدعية ختاما الحديث تشتمل على الحمد والثناء لله تبارك وتعالى، تعداد النعم والآلاء، وعلى الصلاة على النبي والأنبياء والأئمة صلوات الله عليهم أجمعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا الأمر الثالث. إذا أن الدعاء الحمد والثناء، تعداد النعم والآلاء، وعلى الصلوات ثلاثة. الأربعة هو الإقرار بالذنوب والبعد عن الله تبارك وتعالى والاستغفار منها. لذا لكل هذا كله اللي ذكرناه صار لنا نص ساعة نتكلم. الدعاء له سبك خاص وله معاني خاصة. لولا قوة معاني الدعاء والسبك العربي الجميل في الأدعية لفقدت معناها على مر الزمان. لاحظ دعاء كميل وين صدر في القرن قبل منتصف النصف الأول من القرن الأول الهجري، وإحنا الآن في القرن الخامس عشر، في النصف الأول من القرن الخامس عشر، ولا زلنا نستعذب تلك الكلمات اللطيفة التي جاء بها الإمام علي عليه السلام. ولو كل جمعة قريته وكل يوم قريته لا تمل من ذلك الدعاء. دعاء الصباح مثله، كل الأدعية هكذا. وهذا شيء مهم، هذه الفكرة كلها شيء مهم، أن الدعاء مو شيء عادي. يعني الدعاء ياخذ مساحة من نفسك، ياخذ مساحة من ثقافتك ومن عقلك ومن تفكيرك ومن حياتك اليومية. لولا ذلك لفقدت الأدعية تأثيرها على مر الزمان، لأن الناس تختلف ثقافتها. ثقافتنا الآن ودراساتنا وتعليمنا مو مثل في القرن الأول. اختلفت الناس، اختلفت نفسياتها، واختلفت ظروفها، واختلفت تفكيرها، واختلفت طريقة علاقاتها مع بعضها البعض. كثير جدا الدنيا تغيرت كلها، لكن هذا لم يتغير. لكن هذا باقي يلامس ماذا؟ الشعور الإنساني، يلامس باطن الإنسان. فإذا لا اختلاف البشرية ولا اختلاف ثقافاتها ولا تعدد العلوم ولا رقي الإدراك البشري ما غير ذلك وما أثر في مسألة التعاطي مع الدعاء. السبب هنا محل الكلام ونهاية الحديث، ركزوا عليه جيدا. السبب هو الحركة الجمالية للنصوص الموجودة في الأدعية. في الأدعية حركة جمالية، هذه لابد أن نركز عليها في عملية الدعاء، في عملية دراسة الأدعية وفي عملية التعاطي مع الدعاء. ولذلك أنا دائما أقول للأخوة أنتم في عملية قراءة الدعاء حاول مو تقرأ دعاء، وإنما حاول أن تدعو بتلك الكلمات، فيها حركة جمالية. هذا الجمال في الحركة موجودة في الدعاء هو اللي خلى لها حياة إلى يومنا
هذا بقاء روح الدعاء رهين وقيد، أو بقاء على قيد الحياة هو مرهون بهذه الحركة الجمالية. متى ما وصلنا إلى الحركة الجمالية للأدعية عرفنا سر بقاء الأدعية إلى يومنا هذا. نعم، علينا الاعتناء بتلك النصوص، استخراجها، استخراج الآيات منها، ما هو مقتبس منها، الأدعية ما هي علاقة هذا الدعاء بغيره من الأدعية، المعلومات الموجودة فيها، وخاصة لما نقرأ أدعية الإمام الحسين عليه السلام أو دعاء عرفة أو غير من الأدعية كالصحيفة السجادية. لاحظ هناك علوم ومعارف في الأدعية طواها الإمام عليه السلام. عند ذلك سنخرج بقيمة الدعاء، بغير هذا أن نخرج بشيء. والحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد المصطفى، وصل على فاطمة الزهراء، وصل على أئمة الهدى أمير المؤمنين والحسن والحسين والمعصومين من ذرية الحسين.